اليوم يتم مناقشة الملف الإيراني بشكل عاجل بعد فشل المحادثات بين أمريكا وإيران، وترامب يصرح أن الإيرانيون لا يصدقون أننا سنهاجمهم فعلا. بالأول لا تنسى تحط لايك وتشارك الفيديو عشان يصلك كل شيء جديد. مثل ما شفتم اليوم في لقاء مستعجل بين أمريكا واللون الأزرق، واليوم اللون الأزرق راح يقدم تقارير على حال إيران أو نقاط، يعني نعطيك من الأخير نقاط الضعف اللي قادرين يخبطون بها إيران. واليوم راح يصير تقرير مصير إيران، يعني اليوم ترامب يقرر يا العمامة التعبانة تطير وتجيها ال B2 بالليل، يا أنه راح يبقون على المحادثات اللي أصلا ما أحرزت 1% تقدم، يعني مضيعة للوقت. والوقت أصلا من صالح منو؟ من صالح إيران والعمامة التعبانة. لهذا اليوم يا بكرة راح تشوفون العمامة شلون راح تطير. ترقبوا.